السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استكمل مع حضراتكم محاضرات التصميم اللغوي. ذكر في المحاضرة السابقة أخذنا أمثلة عن التصميم وعلى أدوات التصميم ابتداء من الاستنتاج عن الأمور باشتقاق كل معادلة مصيبة ومعادلة ومعادلة أسهل الباب. الآن نستكمل مع حضراتكم ناخذ مثال آخر. Design combinational circuit that generate the ninth complement of 3-bit input number and implement it using the 3-gate one. طبعا عندي ninth complement برقم مختلف من الفيجز اللي هو فيجز، وبعدها جديد بدأ ينفذ الدخل باستخدام 3-gates فقط. Assume one of the outputs are available بمعنى الكومبلمنت متغير. Structure نقدر على عنوان يوصل عندي A B C 3 output وعندي output بسبب الناينز كومبلمنت ما عندي هذه الانبوتس 3 bits A B C C والأحاد اللي هي عشرات الكائنات. طالما هي 3 bits عندي ثمان احتمالات من الصفر إلى 7. أنا عندي الأوتبوت الصفر الناينز كومبلمنت مالته 9 الواحد 1 2 7 3 6 4 5 5 4 6 3 7 2 الناينز كومبلمنت كأنما مكمل بمعنى هذا زاد هذا يساوي 9. فإذا كان عندي 7 أخذ 2 7 زائد 2 9. الآن عندي 4 outputs 3 inputs. إذا تلاحظون الخطوة اللي بعدها هي كم مطلب بالتفصيل. حجم الكم مطلب 8 يعني عندي 3 inputs. عدد الكم مطلب 4 يعني عندي 4 outputs. إذا تلاحظون الكتاب بالنسبة للداتا اللي دخلت الداتا 1 1 0 0 0 0 1 0 0 كان هذه الواحدة تعتبر مسوية. الاتجاه يكون السي الاتجاه هي اي بار بي بار. فالدرجة تساوي اي بار بي بار. بالنسبة للاكس هذا عندي 0 0 1 1 1 1 0 0 0 1 1 1 1 0 0 ايضا اخذ الاثنين سوية. هذا يمكن اي بار بي، هذا يمكن اي بي بار اللي هي المعادله اكسكلوسيف اور. اكس تساوي اي اكسكلوسيف اور مع البي. بالنسبه للواي هذه الداتا مالتها يدخل هذول 4 يدخلون سويه بنصها. الاتجاه يقول لي سي مع السي بار، الاتجاه الاي مع الاي بار بالنسبه عندي فقط. أخيراً بالنسبة للزاد أيضاً هذه الداتا فيها صورة. هذول 4 وحدات أخذهم سوية. 4 وحدات سوية في الاتجاه تلغي الأي والبي يبقى عندي فقط سي بار. فزد تساوي سي بار. الخطوة الأخيرة بعدها هو رسم 3 علامات من التحول هنا. عندي 3 أوتبوت A و B و C. عندي 4 أوتبوت W X Y Z. هذه الدوائر اللي كانت تتضاد. مثال آخر. Design a BCD to 7 segment equal set, which is a circuit that accepts a decimal digit in BCD and generate the appropriate output for selection of segment in a display indicator used for displaying the decimal digit as shown in figure here. هنا هذا شرح بسيط مسبقا من المادة الجدولة. لكن خلاصة هذا السؤال أنا عندي الأوتبوت هي BCD design a BCD والاوتبوت عندي 7 سيجمنت. ال 7 سيجمنت هي هذه الاشاره اللي تشوفوها الان اللي موجوده في الساعات الرقميه وغيرها وبالكالكوليتر اللي هي عباره عن 7 شرائح تسمى
تسمى 7 segments. هذه الشريحة الأولى تسمى A، الشريحة الثانية تسمى D، الثالثة تسمى C، الرابعة تسمى D، الخامسة E، السادسة F، السابعة G. هذه الأمور ستكون A B C D تمثل لي قيمة الرقم بالديسيمال. هذه الدائرة عندي اللي هي لوجيك سيركت combinational logic circuit، الأنبوتس مالتها الرقم بالباينري، الأوتبوت مالتها المفروض تروح إلى هذه الشرائح، الأوتبوت A B C D E F G. هذه الأوتبوت هي المؤشر إلى هذه الشرائح اللي موجودة هنا، بحيث الصفر يطفي لي هذا الجزء والواحد شغل F. على سبيل المثال إذا تشوفون هنا من أين استعرض رقم صفر، رقم صفر لازم أحط الأي واحد والبي واحد والسي واحد والدي والإي والأف كلها واحد، الجي أعطيها صفر. فشريحة الجي ما تشتغل، فبالنتيجة يظهر لي شكل صفر. من أين استعرض رقم واحد لازم الدائرة اللي يدخل لها A B C D كابيتال بقيمة الواحد اللي هو 0001. المفروض الأوتبوت مالته تكون الأي والبي، الأي والدي والإي والأف والجي صفر فقط، البي والسي واحد. مثل ما تلاحظون هنا حتى يعرض لي رقم واحد. وهكذا رقم 2 لازم الأف عندي والسي قيمتهم صفر. لما يجيني بالأوتبوت رقم 2 بالباينري يعني 0010 لازم الأوتبوت تكون الأي واحد البي واحد السي صفر الدي واحد الإي واحد الأف صفر الجي واحد. وهكذا باقي الأرقام مثل ما تشوفونها بالنسبة للثلاثة للأربعة للخمسة للستة للسبعة 8 9. هنا حسب الكالكوليتر وحسب الساعة قسم من الكالكوليترز ساينتفك كالكوليتر إلى حاجة تستعملها ليس ديسيمال. فإذا التصميم مالت الديكودر الأنبوتس مالت A B C D تعطيني الأرقام من صفر إلى 9، هو يعطي شكل الرقم من صفر إلى حد التسعة، وما عنده القابلية أن يعرض لي رقم حرف A والبي والسي والدي والإي والأف. قسم الكالكوليتر ساينتفك كالكوليتر اللي يتعامل مع الهكسان لا ممكن لي أنا أحط A B C D E F وممكن طباعة. فإذا لازم الديكودر مهيأ لأن يطلع لي شكل ال A شكل ال B شكل ال C شكل ال D شكل ال E وشكل ال F. ملاحظة مهمة جدا هنا عندما أتعامل مع الأحرف لازم أميز بين حرف B ورقم 6. فالستة تميز بهذه الإضافة اللي هي الأي تساوي 1، يعني حرف B بدون الرقم هذه زائد. السي تكون كابيتال في حين الدي تكون سمول، لأنه الدي إذا كانت كابيتال تتشابه مع شكل الصفر، فإذا الدي تكون سمول. الآن نجي للتوث. التوث عندي الأوت والبي سي دي فأربعة أنبوت. الأوت عندي 7 سيجمنت في الشرائح 7، عندي 7 أوت. هنا قيمة الرقم بالديسيمال أكتبها بالباينري، وهنا أملي إياه مكان من السيجمنتس اللي لازم تكون بالكواكب حتى يعرض لي شكل الرقم. فشكل الرقم صفر اللي تلاحظون كلهم وحدات، هذا الجي هي بالمنتصف تكون قيمتها صفر. الواحد هذا بالباينري يكون مصفار هذا حرف البي والسي سيجمنتس تكون قيمتها واحد، وهكذا. إذا تلاحظون وياي إلى حد التسعة إذا أنا أصمم بي سي دي تو 7 سيجمنت فإلى حد التسعة وأتوقف الباقي دون كيان، لأن هذا الكالكوليتر اللي دا أصممه أو الديكودر اللي أنا دا أصممه بيتعامل مع الأحرف. في حالة كان الديكودر اللي دا أصممه يتعامل مع الأحرف فرقم 10 هنا عندي الداتا اللي تخص حرف A، رقم 11 يخص البي، رقم 12 سي، 13 اي، 14 اسف 13 دي، 14 اي، 15 اف. وهكذا. فإذا إذا كان البي سي دي هذه تكون يعني إذا هيكسا تو 7 سيجمنت هذه تأخذ القيم الخاصة بها. الآن الخطوة اللي بعدها مثل ما تقول كم مطمار، حجم الكام مطمار 8 أو 16 آسف يعني عندي 4 عدد الكام مطمار صار وحدة للأي للبي للسي للدي للإي للأف وللجي. كهوم ورك لكم كومبليت ذا ديزاين. كومبليت ذا ديزاين عبارة 7 كام مطمار أو 16 لكل وحدة من لكم. وبعدها الخطوة اللي بعدها هو رسم الدائرة. هوم ورك إضافي أيضا آخر. Try to draw the logic circuit of the BCP to
7 سيجمنت ايكوال. من بعد ما تسوون التصميم مالتها، من بعد ما تبسطوها وتستخرجون المعادلات اللي تطلع معها هو الرسم، الرسم كبير لكنه مطلوب. الخطوه اللي بعدها redesign the circuit so that it can count in hexadecimal 0 to F rather than BCD 0 to 9. لان الخطوه اللي بعدها انه هذه بدل ما تكون درافت كير تاخذ قيم، لانه التصميم حيكون بالهكساديسيمال ما حيكون بالبي سي دي. فبالهكساديسيمال هذه الارقام عندي موجوده 10 11 12 13 14 15 تكون موجوده. الان ناتي الى نهايه الجزء الاول من الفصل الخامس. اذكر باللي صار في هذه المحاضره في احدى المحاضرات السابقه. المحاضرات السابقه الفصل الخامس هو خطوات التصميم. ابتداء من عدد الانبوت فاريبلز والاوتبوت فاريبلز، اشتقاق الانبوت فاريبل من خلال تلاقي الانبوت بالاوتبوت، بعد تفصيل على الالكتروني كليا باستخدام كارت موفمان. الخطوه اللي بعدها احدى المحاضرات المبسطه والتنفيذ رسمها، اما بالبيسك لوجيك جيتس باستخدام النال والنوع جيتس هون. مرينا على دواء احتياج اساسي الامر هذا والفول هذا خمسه فاكتور والفول فاكتور، وشوف الميزات مالت شلون نشوف العلاقه بين القلب والفول هذا ومقارنه القلب والفول فاكتور. بعدها اخذنا امثله موجهه، امثله اكثر شيوعا اللي هي مستخدمه في الحاسب ديفايس جاهزه، مثلا دائره تحويل النمبرينج سيستم الى نمبرينج سيستم اخر، الكودينج سيستم الى كودينج سيستم اخر. اخذنا بعدها امثله تتعلق بمشاكل عامه، مثلا سؤال ايجاد البرايم نمبر او ايجاد الايفن نمبر او الاود نمبر، او ممكن اسئله متعلقه بمعادله التطابق بالانبوت. اخذنا مثال يقول لي الاوتبوت هي المربع الانبوت، ممكن اخذ مثال اقول واي هي الاوتبوت تساوي الاكس زائد 3، لان معادله رياضيه الاوتبوت يساوي الانبوت زائد 3 ناقص 2 زائد 5. فالاساس هو الرابط، وهذه المعادله توجد رابط بين الاوتبوت والانبوت اللي يساعدني على اشتقاق التوث تيبل. بعد ما اشتقق التوث تيبل الخطوه الاصعب الباقي كان مفهوم حجم الكان مفهوم يحدد بالانبوت، عدد الانبوت فاريبلز، عدد الكان مفهوم يحدد بعدد الاوتبوتس، المواقع بالكان مفهوم، المواقع بالكان مفهوم محدده من قبل الانبوتس، قيمه المربع محدده من قيمه الارض. خلينا نتعامل مع الارقام كلها، وخلينا نتعامل مع الدوت. شفنا الدوت كيف شو ممكن استخدامه مره واحد ومره ممكن استخدامه بقيه صفر في حاله تساعدني تنسيق وحدات اكثر. هذا هي الجزء الاول من الفصل الخامس.